أستاذ محمد، ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله يا دكتور. الصراحة أنا تعبان قوي. ألف سلامة عليك، بس احكي لي ايه اللي تعبك. هو أولا أنا فقدت أعز حد عليا. زوجتي اللي كانت سندي والدعم الأول ليا في حياتي. كنا في رحلة ومبسوطين والدنيا جميلة خالص، وكنا راكبين العربية بالليل وعملنا حادثة، وزي ما انت شايف كده مش هي بس اللي فقدتها. ربنا يقدرك ويعينك على الاختبار الصعب ده، آمين آمين يا رب. بس الحقيقة أنا كنت جاي علشان مشكلة تانية خالص. إيه هي؟ بصراحة أنا اترددت أقول الكلام ده لأي حد لا يقولوا عليا مجنون، بس أنا بحس إن دراعي لسه موجود وبحس بألم فيه. الغريب بقى إن أنا لسه بحس بملمس الساعة اللي كانت زوجتي الله يرحمها جايبها لي في عيد جوازنا. كمل. ازيك ايها المشاهد الجميل، عايزك كده تسرح بخيالك معايا لاني هاخدك في جولة وفي رحلة عبر آلة الزمن، والوجهة بتاعتنا هتكون لأحد ساحات الحرب العالمية الثانية، حيث دوي المدافع وطلقات الرصاص وصيحات الجنود وصواريخ الفاوتو. مشهد مهيب مش كده؟ اللي عايزك بقى تركز فيه في الملحمة دي كلها هي حاجة واحدة، والحاجة دي هي حالة الجنود، وازاي ان الجنود دول ورغم كل الإصابات اللي بيتعرضوا لها في ساحة المعركة إلا انهم مش بيدوا اي اهتمام خالص للإصابات والجراح دي، وتلاقي الجندي عمال بيجري رغم اصابته ومش حاسس باي حاجه. طبعا هتقولي ما ده منطقي جدا، يعني حياته في خطر، اكيد مش هيركز مع اصابه في رجليه. يعني هقول لك استنى لما اخدك في جوله تانية، معلش خلي بالك طويل معايا شويه. المره دي مش هنروح لمكان معروف خالص ولا حتى محتاجين لآلة زمن، احنا بس هنتمشى لحد اول الشارع. هنروح بس عند طنط عفاف. طنط عفاف زي ما انت عارف عندها مرض السكر بقالها اكتر من 30 سنه، وللاسف اضطرت لانه يتم بتر رجليها اليمين. طنط عفاف بتشتكي من حاجه غريبه جدا، بتقول لي انه هي بتحس بوجع في رجليها اللي مش موجوده، رجليها اللي تم بترها. طب ازاي؟ ولكن الحقيقه انه السر في الظاهره العجيبه دي هو المخ اللي ممكن يخلي شخص في موقف عصيب زي الجندي اللي كانت عنده جراح كتيره ورغم ده ما حسش باي حاجه خالص، وشخص تاني الطرف بتاعه مش موجود اساسا ورغم ده يحس بالم فيه. والظاهره الغريبه دي بيطلق عليها اسم الفانتوم بين او الالم الوهمي. المصطلح او الظاهره الغريبه دي تم تعريفها بواسطه عالم الاعصاب الامريكي سيلاس واير ميتشل سنه 1871، واللي لاحظ الموضوع ده في الجنود وقال كانت الآلاف من الأطراف الروحية تطارد العديد من الجنود الجيدين وتعذبهم من الحين للآخر. ولكن الحقيقة إنه أول رصد وتوثيق للظاهرة دي كان بواسطة الجراح الفرنسي أمبرواز باري سنة 1571. فكرة الفانتوم سنسيشنز بشكل عام إنه الشخص اللي تعرض لبتر أو استئصال أو هو اوريدي مولود بعيب خلقي والطرف بتاعه مش موجود، الشخص ده بتجيله أحاسيس في الطرف أو العضو اللي مش موجود، والموضوع ده بيحصل تقريبا في حوالي 80% من الحالات. والاحاسيس ممكن تكون في صوره من اتنين، اما مجرد احساس بالطرف فانتوم ليم سنسيشنز انه الشخص حاسس انه الطرف لسه موجود، ولو مثلا تم بتر الايد ممكن يحس بملمس الساعه اللي كان بيلبسها لما ايده كانت موجوده. اما بقى النوع التاني من الاحاسيس انه الشخص ده يحس بالم في الطرف اللي مش موجود، فانتوم بين. وعموما وفي كل الاحوال سواء كان جاست احساس بالطرف او احساس بالالم فالموضوع غريب. لكن ايه تفسير العلم للموضوع ده؟ في بدايه الامر كان الاطباء بيعتقدوا انه دي حاجه سايكولوجيكال، مشكله نفسيه، لكن مع ظهور تقنيات تصوير حديثه زي اشعه الرنين المغناطيسي الام ار اي واللي بتساعدنا اننا ناخد صوره مفصله للاعضاء والانسجه، التقنيات دي خلتنا نكتشف انه لا، دي مش جاست مشكله نفسيه، الموضوع له سبب مادي. بعد كده بدا العلماء يعتقدوا انه السبب للظاهره دي هو ورم في العصب او نيوروما في الاعصاب الطرفيه اللي بتغذي الجزء اللي تعرض للبتر، خصوصا انه النوع ده من الاورام شائع ما بين الاشخاص اللي تعرضوا للبتر. ونتيجة الورم العصبي ده انه اي تهيج للعصب هيؤدي لسيل من الاشارات الكهربائية واللي بدورها هتسبب الاحاسيس اللي اتكلمنا عنها من شوية. ولكن المشكلة انه العلماء وجدوا انه الالم والاحاسيس دي مش بتروح حتى لما عالجنا الاعصاب الطرفية دي بمواد منع التوصيل العصبي او الكوندكشن بلوكين ايجنت. فلو كانت نيوروما فعلا كان من المفروض انه الاحاسيس دي تختفي لما نستخدم مواد منع التوصيل العصبي. غير كده الاشخاص اللي بيتولدوا من غير اطراف بتجيلهم برضو احاسيس في الطرف اللي مش موجود. فايه تفسير ده بقى؟ ده ملوش غير تفسير واحد، الا وهو انه السبب
مش نيوروما. وده اللي خلى العلماء يميلوا لفكرة انه الموضوع ده سنترال، مركزي، يعني جاي من فوق من القشرة المخية. مخنا أيها المشاهد مش مجرد عضو عادي، هو حاجة كتلتها حوالي 1.3 كيلو جرام، إلا إنه إحنا بدونه ولا شيء. من خلال المخ بنقدر ان احنا نفكر ونتعلم ونبتكر. جوه المخ في مركز خاص بالتنفس وضربات القلب. المخ هو اللي بيخلينا نحس بالمشاعر. المخ بيخلينا بشر. واحد الحاجات العجيبه في المخ انه عنده خريطه كامله لجسمنا او كورتيكال ماب، وكل حته في جسمنا بتكون ممثله في منطقه معينه في المخ. يعني على سبيل المثال القدم اليسرى لها منطقه خاصه بيها، المنطقه دي مسؤوله انها تستقبل الاشارات الحسيه للقدم اليسرى. ولو بصينا برضو هنلاقي انه الشفايف لها منطقه خاصه بيها، الخد له منطقه خاصه بيه، وهكذا. كل حته في الجسم ممثله في منطقه معينه في المخ، والاشارات الحسيه بتنتقل من الطرف او العضو وتتحرك تطلع فوق لحد ما توصل للقشره المخيه في المكان المحدد بتاع الطرف او العضو ده علشان يتم معالجتها. والتمثيل بقى او الخريطه دي الموجوده في القشره المخيه بيطلق عليها العلماء اسم هومانكيولاس او القزم. حلو قوي. اللي بيحصل بقى في حالات البتر او حتى لو الشخص مولود بعيب خلقي، اللي بيحصل انه المخ بيكون خريطه جديده، حاجه اسمها كورتيكال ريمابينج، وتمثيل الجزء المبتور هيروح لمنطقه تانية في المخ. يعني مثلا لو حصل بتر للايد اليمين، فمن الممكن انه منطقه الشفايف في المخ تبقى هي المسؤوله عن تمثيل الايد اليمين، فبالتالي كل ما تلمس شفايفك او تحركها هتشعر وكأن ايدك المفقوده هي اللي بتتحرك. دلوقتي بقى يا دكتور بعد ما حكيت لحضرتك كنت عايزك تكتب لي اي حاجه مهدئه علشان الالم اللي انا بحس بيه ده. طيب ثانيه واحده. طيب دلوقتي ازاي الدكاتره بيتعاملوا مع النوع الغريب ده من الاحاسيس، او ايه هي طريقه العلاج؟ الحقيقه انه العلاج بينقسم لشقين، شق بيشمل الادويه وشق اخر نفسي. بالنسبه للادويه فالاطباء بيستخدموا حاجات كتير، مسكنات، مضادات للاكتئاب، مضادات للصرع، وادويه مرخيه او باسطه للعضلات. انما بقى بالنسبه للشق النفسي فده برضو بيشمل حاجات كتير، لكن في حاجه مشهوره قوي اسمها الميرور بوكس ثيرابي، والطريقه دي بشكل عام بنستخدمها لما بيكون عندنا مريض عنده الم او اعاقه في جانب واحد من الجسم يمين او شمال، وتم ابتكار الطريقه دي بواسطه جراح مخ واعصاب هندي امريكي اسمه فيلايونر سبرامانيان هكتب لكم الاسم على الشاشه. الراجل ده ابتكر الفكره دي خصيصا لعلاج حالات الالم الوهمي اللي بتحصل بعد البتر. وفكره الطريقه دي ببساطه انه بيكون عندنا ميرور بوكس، وبنحط رجل المريض المصابه جوه البوكس ده، ومن خلال المرايه المريض بيشوف رجليه السليمه ويبدا ان هو يحركها. فالريفليكشن او الانعكاس اللي بيشوفه في المرايه بيصور ليه انه رجليه اللي فيها مشكله بتتحرك طبيعي. ولو كان مثلا المريض ده متخيل انه رجليه المبتوره محطوطه في وضع مش مريح او وضع مؤلم، الحركه اللي هيعملها قدام المرايه هتساعده انه يخرج رجليه اللي مش موجوده من الوضع الغير مريح ده. ودي كانت واحدة من الظواهر العجيبة المتعلقة بالمخ البشري، اللي في كل مرة هتقرأ عنه لازم تصاب بحالة من الدهشة والإعجاب بهذا الخلق البديع. وبس كده نكون وصلنا لآخر حلقتنا من ساينسوفيليا، الحلقات اللي أنا افتقدتها جدا الحقيقة. وما تنسوش بقى تدعمونا باللايك والسبسكرايب والحاجات الجميلة دي تحت، وسلام. يا دكتور بعد ما حكيت لحضرتك كنت عايزك تكتب لي اي حاجه مهدئه علشان الالم اللي انا بحس بيه ده. دلوقتي بقى يا دكتور بعد ما حكيت لحضرتك كنت عايزك تكتب لي اي حاجه مهدئه علشان الالم اللي انا بحس بيه ده. دلوقتي بقى يا دكتور بعد ما حكيت لحضرتك كنت عايزك تكتب لي اي حاجه مهدئه علشان الالم اللي انا بحس بيه ده. طيب ثانيه واحده. طيب ثانيه واحده. طيب ثانيه واحده. طيب ثانيه واحده. طيب ثانية واحدة. وزي ما انت شايف كده مش هي بس اللي فقدتها. كنا راكبين العربية بالليل وعملنا حادثة. كنا راكبين العربية بالليل وعملنا حادثة وزي ما كنا راكبين العربية بالليل وعملنا حادثة وزي ما انت شايف كده مش هي بس اللي فقدتها.